العربجة الحلقة 28 تسريبات. يلا. أبو حمزة بيرجع على البيت معصب كتير وبيسأل مرته عن حمزة وينه لهلأ ما رجع، وبس بدي أفهم كيف مربيتي لهذا الولد. وأم حمزة بتحاول إنه تهديه وتعرف شو صاير. أبو حمزة بيقلها إنه نوري عم يشتغل من ورا ظهرنا وعم يلم القمح ومخه شغال وعم يفكر، بس ابنك شو عم يساوي كل نهار؟ وين مخه؟ عبدو وبدور وحسن بيروحوا على بيت لطيفة لحتى يشوفوا حسنية. بدور بتقول أنا خبيت حسنية هون. حسن بيركض لعند حسنية وبفكها. عبدو بيقول لحسن أنت حميتها لبنتي وهي كبيرة كتير عندي وفينك تطلب مني يلي بدك إياه وما رح أنسالك هالمعروف. حسن بيقول أنا ما حميت بنتك، أنا حميت مرتي. عبدو بيتفاجأ كتير وحسنية عم تبكي بتكون، وبتركض لعند أبوها وبتحضنه. عبدو بيقول كيف يعني مرتك؟ حسن بيقول نحن تجوزنا بالسر وكتبنا كتابنا من دون ما نخبركن، وكان بدنا نخبركن بالوقت المناسب، وانت بتعرف الخانم إذا عرفت ما رح تسكت.